وقفوا بالسرة يتانونه يرتاح، بكثر ما وقفوا تحولوا حياطين، ما عندهم جفوف تفتح الباب، وبيبان الزمن مقفولة قفلين، من قد التعب ما عندهم عيون، رماد جلودهم ما بيها تلوين. المهم لف اللثام وقام زعلان، وبسنون الجثث حد السكاكين، يسحق على العظام يدور صياح، خاف الموت ضمت ناس عدلين، سحقها وما برد يحرقهم يريد، زمن ما عنده رحمة ويا المساكين، ومدري ايش عنده يمهم يرجع النوب، على صر الجناسي يحط نياشين، يتعجب اذا يلقى له مرتاح، غراب وش عنده يفتر بالبساتين، بسواد الضيم يصبغ بالدشاديش، وعلى اصوات البكي ونس الدرابين، بليل الفقرة.